وكذلك بعضنا تعلق قلبه بالصور، بالنظر إلى النساء. تجد الجوالات مليئة بالنساء، وربما نساء عريانات، وربما أفلام فاضحات، فتعلق قلبه إلى النظر إلى النساء، إلى تلك الصور المحرمة، إما في جوالاته، إما في الجوالات، وإما على شاشات التلفاز. وبعضنا تعلق قلبه بسماع الأغاني المحرمة، يعصي الله عز وجل، يبارز الله عز وجل بالمعصية ليل نهار، وربما في سيارته، وربما في دراجته، ويسمع الناس صوت الأغاني. كل أمتي معافى يقول عليه الصلاة والسلام إلا المجاهرون. يا من ابتليت بحب الصور والأغاني، عليك بالتوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. كم من أناس تعلق قلبه بسماع الأغاني فمات على سماع الأغاني، وربما مات وهو يدندن بالغناء. نعم، كم من قصص نسمعها أن أناسا ربما انقلبت عليه فيه سيارته فوجدوه يدندن ويغني بما كان يسمعه في سيارته. عباد الله، الذنوب تهلكنا، الذنوب والمعاصي سبب لدمارنا، الذنوب والمعاصي سبب لغلاء أسعارنا، الذنوب والمعاصي سبب لأن يكون أعداؤنا متسلطين علينا. فلماذا لا نتوب ونرجع إلى الله سبحانه وتعالى بنية صادقة، لعل الله عز وجل أن يرحمنا برحمته وأن يتجاوز عنا. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل قلوبنا وقلوب عبادك متعلقة بك يا رب العالمين. اللهم لا تعلق قلوبنا بالذنوب والمعاصي. اللهم من كان على ذنب ومعصية، اللهم في هذه الساعة المباركة اجعل قلبه يقلع عنها يا رب العالمين. اللهم اجعل قلبه يبتعد عنها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.